هلو everyone. اليوم معنا فيديو جديد. بدنا نفتح علبة Seagate Expansion desktop درايف 6 تيرا بايت. هيدا النموذج لتحط فيه الهارد ديسك، تحط فيه كل الداتا اللي بدك اياها. يعني مثلا ممكن انت يكون عندك هارد ديسك صغير 1 تيرا، بعدين بتجيب واحد تاني، هذا بتجمعه كلهم بهارد ديسك واحد اكسبانشن مرتبة من سيغايت. فهلا حنفتحه قدامكم وتشوفوا شو في بقلبه. طبعا شركة سيغايت الاوريجينال كل شي الاسامبل تاعها من تايلاند، بس الهارد ديسك بيجي من تشاينا. هلا في كتير ناس بيشرحوا عن الانبوكسينج بس بالانجليزي، قليل الناس يلي بيشرحوا بالعربي، فانا صفحتي بدنا نشرح الانبوكسينج بالعربي لتفهموا نحن الجالية العربية وكل شي. هلا هذا بيعمل اوتو باك اب وفي ميزات، وطبعا الديسكتوب بي سي، واكيد بعد من يعني 90% بيمشي للماك. هلا نفتحه هلا قدامكم. انا كل شي من يوم رايح عم بشتري كهاي تك، واي شي بفيد بيغنينا عن الوقت بدنا نحطه ان شاء الله بالصفحة بالشانل تاعتنا. بتمنى الكل يشاركوا ويعمل سبسكرايب ولايك اذا عجبكم الفيديو. طبعا هذا بيجي سيلد، اكيد ما بنشتري اذا منه سيلد. اوكي، فتحنا العلبة. كما شايفين بيجي فيها الهارد ديسك لحاله والباور كيبل لحاله. اوكي، هي بنحطها على جنب. اوكي، مثل ما شايفين عنا هيدا الهارد ديسك. نفتحه، طبعا في المانيوال بيقولك كيف بتحطه. بده فيش كهرباء، وبنفتح ال AC كيبل. هيك شو حلو عاطينا فليت انواع من الفيش لبل 4 كمان. اوف هو شو بدي اعمل فيهم هو كلهم. هيدا نكبها. طبعا فيش ال USB بيكون نفس الشي لكل سيجايت هيك الهيئة. نفتح مع بعض نفس القصة. هاي هي. طبعا لما يكون هون لون ازرق يعني هو USB 3.0 capable super fast. هلا ليش هو كلهم؟ لأن البرودكت اللي جايبها جاية انترناشونال، بتعطيك لكل بلد فيشته الكهرباء يلي بتسائب الفيش يلي بالكهرباء عندكم. انا طبعا يوروب او اجيا. هذا هو. نفتحه
نحطها على جنب. وهون بنحطها على باقي سفانة شي بلد مثلا ناخدهم معنا وبنحطها هيك. في كتير ناس بيقولوا هلا دايما مبين وجهه شو بيه، بحب لكم بس ليصير معي حق كاميرا مرتبة منبين وجهنا، بنعمل انبوكسينج لكذا شغلة. لك كمان حاطين لك واحد اكسترا هون بقلب الكيس، لانه انا طلبته من عند امازون جيرماني، وهن هيك فيها شغل على ما اظن، فعطوني 2 اكسترا. خلي هذا مسكر بما انه فتحت واحد. نفتح الاي سي كيبل. يعني شوف الاهتمام بالكهرباء، شوف السيفتي. يعني عندك هون بوش، تعمله بوش لتفتح، وبس تفتح بتسقط هيدي مثل السهم اللي مبين هون. هي من هون بدك تبلش فيها وبتنزلها هيك، ساعتها بتكبس. بدك تطلعها تحطها هيك، تحطها من النص وتنزلها طبقة. طبعا هذا هلا بدنا نحطه بالكهرباء، و لحتى نجرب الهارد ديسك معنا على اللابتوب. هنفتح هلا الهارد ديسك. تقيل، وزنه 2 كيلو برياحة او كيلو مبدئيا. هون شوي نافع حتى يعطي لمعية عالضو. ما شفتوا وزنه كيلو، كيلو ونص. Seagate Expansion بلا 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 بيقولك. وهي عنا الباور كيبل وعنا اليو اس بي كيبل. بس لازم يكون في شغلة ما حبيتها، انه ما فيه ضو باور لايت. هلا يمكن هذا هو اللايت اللي هون السهم. هلا متأكد. كما شايفين جهزنا اللابتوب وحطيناه. هذا هو الهارد ديسك معنا. هنحطه بالكهرباء. ونشكل USB بقلبه. بنوه عليكم انه هيدا باك اب درايف، يعني منه بورتابل. يعني هيدا بتحطوا فيه الاشياء الاساسية بالمعلوماتكم الاساسية وبتحلوا بمكان واحد. طبعا انا هحطه هلا. بنحط هو مثل جيت، اسمه سيغايت يعني جيت. هلا هنشكه بال USB. طبعا USB رح تشكوا فيها هي 3.0. واذا واضح عندكم اللابتوب الشاشة. اوكي هلا وضحت. هنشكه بال USB. اوكي بلش احد مفعوله. بتلاحظوا هون عطى البلو لايت لما يطفي ضوء، يعني عم بياخد. خلينا نفوت على البي سي تبعنا نشوف قد ايه حيطلع عنا السايز تاعه. مثل ما شايفين هي طلع عنا هون. طلع السايز تاعه 5.45 تيرا بايت. الفايل سيستم تاعه انتي اف اس Seagate Expansion درايف ريوز 311 ميجا. الهاردوير Seagate Expansion ديسك كازي ديسك ديفايس. نفوت عليه بيطلع
انه فينا كمان نحطه بالماك، هي الماك اب، والستارت هي ويندوز اب. هنفوت عليها this problem connect the internet، ماني مسخر الانترنت، خلينا نشغل الانترنت، نفتح الواي فاي، نفوت عليه نحط اوكي، نرجع نفتح الابليكيشن ونعمل ريجستر برودكت اذا طلب منا. هي دغري اخدنا على صفحة الريجستر. لما فتحنا الابليكيشن تاعوله فيك تعمل ريجستر هون لحتى تاخد الوارنتي، وكمان على الميلينج ليست يبعتولك كل شي.